باسم الجليل أبدأ لكي يرنو النور بين أوصافي. أماه يا أعذب ما يقال في لساني، وكنزا مخبأ بين أناتي المنكسرة خوفا عليك من الغدرات. أماه يبهج صبحي مرتسما حين أراك، ويلتد قلبي عطشا لإرضاك. أماه يا من عجز تفسيري وعبراتي وصفا لحنانك الذي واجهت. لكم مدت منك وقفات عظيمة أسرت بي لأوصف أوصافي. وقفت أقلامي أماه، وقفت عبراتي أماه، وقف الوصف في تعظيم معطاك. وأتى بحالي في يوم رأيا لكي أسد الدين في بحر لأبطالك. تخجلت العروق والملامح أن أوصف معطاك، وكيف الرد لطيباتك استغربت النفس واعتلت علي تعجبا لأقوالي. وراودت صحرائي سحابة تجول بين خيالاتي تنبهني بأنك أنت الماء الذي يروي أركان صحرائي. أماه يا فضلا من الله كبير، وعطاء من الجليل جميل. أتحمد الرحمن عينا رأتك وسمعا يأخذني لكي أسمع صوتك العذب الجميل. يغرسني بين نصح ورشد لكي أنمو نماء صحيح، ولكي ينير ظلمتي نور سميح، ويخرج من أركاني زهر وطيب. أماه أتاك التعب مني 9 أشهر، أكبدك العناء في كل حين، والصبر يزهو بلوجه في محياك الجميل. صبرا وتعني في أحشائك الكريم، في ظلمات 3 وصف المليك. وبعدما شاء الجليل صرت منطرحا بين يديك وعطاياك الجميل. ترضعيني حنانا ولين، خوفا جميل منك علي يرافقني كل حين وحين. وأمضى الرحيم علي بالرزق من كل باب إلى نشأة الشاب السليم. وجاء الدور علي إن شاء أن أرد بالحسن العطايا للخالق وما وصى العظيم. غني هو المعطي العلي، وصى الإنسان بالوالدين إحسانا، وأن أخفض جناح الذل من الرحمة، والدعاء للوالدين بالرحمة. شكور رحيم عليم. أماه بين يديك كبرت، وفي دفء قلبك احتميت، وبين ضلوعك استبأت ومن عطائك ارتويت. أمي الحبيبة مداد القلب لن يكفي لو أكتب به لإرضائك، وخفق الروح لن يجزي عبيرا صاح بعطائك. أمي الغالية إن البحر ليعانق موجة الرمال والصخور، تشرق الشمس لتلف بدفئها الصحاري والبحور. توجد الفراشات دائما مع أرق الورود والزهور. أماه يا بحري ويا شمسي وباقة زهوري، أحتاج دوما وأحبك دوما. أمي لا تأم القلوب إلا إليك، ولا تلين الصخور إلا لحنانك. أنت الحب والجنة تحت قدميك. أحبك أمي، أحن إليك إذا جن ليل، وشاركني فيك صبح جميل. أحن إليك صباحا مساء وفي كل حين إليك أميل. أصبر عمري أمتع طرفي بنظرة وجهك فيه أقيل، وأهفو للقياك في كل حين، ومهما أقوله فيك قليل على راحتي كم سهرت ليالي. إليك يا نبض قلب المتعب، إليك يا شذا عمري، يا أمي يا زهرة في جوفي قد نبتت. أعرف كم تعبت من أجلي، وكم فرحة ألم سببتها لك. أعرف أنني عشت في أحشائك أكبر وأكبر، وأعرف أنك لا زلت ترويني بحنانك. يا درة البصر ويا لذة النظر، يا نبضي لكم ضمتني عيناك واحتوتني يمناك، وكم ذرفت من دمع لأهنأ وأعيش في أمن. ويوم فرحت لا أنسى تثقل سناتك وتغاضيك عن آلامي، ويوم أروح لا أدري طريق العود يا أمي، فلن أنسى خوف نبضاتك. ويوم أكون في نظرك تضميني إلى صدرك، وأسمع صوت أنفاسك، وألتفت على أغصانك أعيش نشوة العمر. أماه سامحيني